طيب الناس عماله السنه دي، يعني كل اللي شاف فيكم الارتفيشال انتليجنس بوكس شاف تقريبا كوبي رايت مثلا في التسعينات في الثمانينات. كل الناس يعني، انا متخرج مثلا من 16 سنه كان كتب الاي اي دي موجوده في المكتبه كده ومحدش كان بيقرب منها كتير. ليه دلوقتي بالذات يعني بالذات 2016 و2015 الناس بدات تتكلم كتير عن الاي اي؟ حد عنده فكره؟ حد فينا ذكر الكمبيوتيشنال باور، وحد ذكر الداتا والافيلابيلتي بتاعتها وكترتها كمان، وناس ذكرت الاي او تي والكولكشن اوف لارج داتا، وناس اتكلمت على الباتنز وانها عدى عليها 20 سنه، وناس اتكلمت على الديب ليرنينج والمشاكل اللي كانت موجوده قبل كده والادفانسمنتس اللي حصلت فيها. دي فعلا كلها كي بوينتس ليه دلوقتي الناس عماله تجري ورا القصه بتاعت الاي اي والماشين ليرنينج والديب ليرنينج وكل التيرمز اللي كلنا بنسمعها دلوقتي، سواء في التكنولوجي نيوز او على الويب سايتس، او ايفن حتى الشركات بتاناونس او حتى بتكليم انها شغاله اي اي بيزد سيستمز واي اي تكنولوجي. دلوقتي الكلاود سيرفيسز اتاحت حاجات كتيره جدا، ايفن حتى الناس اللي مش شغاله دي امبلمنتنج الالجوريزمز دي. يعني في ناس شغلتها ما بيعملش حاجه غير ان هو بيمبلمنت الجوريزم، بيديفايس الجوريزمز من فروم سكراتش، بيوبتمايز الالجوريزمز دي. دلوقتي حتى الافيلابيلتي بتاعت الكمبيوتيشنال باور اللي هي باورد باي الكلاود سيرفيسز خلت حتى الراجل اللي هو مش متخصص يبدا يعمل الاي اي فانكشن دي او الماشين ليرنينج فانكشن دي او الانتليجنت وات ايفر يو نيم ات بشكل ايفن حتى توتالي ترانسبيرنتلي. مش لازم يخش قوي في تفاصيل ازاي بيعمل باترن ريكوجنيشن او اوبجكت ايدنتيفيكيشن في سيستمز. لا، لو هو حتى اليوز كيس بتاعته او الابلكيشن بتاعه محتاج تطبيق زي كده، وهو مش واخد مثلا بي اتش دي في ازاي يعمل باترن ريكوجنيشن، كل السيرفيسز والشركات اللي هي حاطه عامله افيلنج للاي بي ايز بتاعتها اون ذا كلاود سمحت له نعمل حاجه زي كده. ان خد انت عايز تعمل ايمج بروسيسنج او ايمج ريكوجنيشن او فيديو بروسيسنج، خد الاي بي اي دي وكلها من الابلكيشن بتاعك او اندها او تعامل معاها او انتجريت معاها من غير ما تخش ديب. ده خلى حته ان يعني ناس كتيره تطور وناس كتيره تستخدم. اللي بيطور هو اوريدي فاهم ان ديب الساينس بتاع الارتفيشال انتليجنس الجوريزمز والريليتد تكنيكس بتاعتها. اللي مش فاهم هيستخدمها از بلاك بوكس بالنسبه له عن طريق الكلاود سيرفيسز اللي موجوده. اللي فيكم قال الداتا والبيج داتا وتوافرها فعلا في التسعينات ولا في الثمانينات ايفن، حتى الداتا اللي كانت بتخش للكمبيوتر او يعني للبني ادم اللي هو شغال على السيستمز دي ما كانتش متاحه بالشكل الرهيب اللي عندنا دلوقتي. احنا عندنا السوشيال نتوركس والسنسورز اللي موجوده في كل حاجه حوالينا، كل دي داتا عماله تتراكم في صوره خام زي البترول الخام كده. ما بتيجي شركات البتروكيميكالز تريفاينت وتتعامل معاه على انه حاجه بطلع منها فاليو. يعني البترول الخام انت لو خدته كده مش هتعرف تتعامل بيه، انما لما بتكرره مره ومرحله ثانيه ومرحله ثالثه الفاليوز بتظهر والفلوس او الدولارز ساعتها بتطلع منه. الاي اي بيعمل كده مع البيج داتا. انا ممكن يكون عندي فوليومز تيرا اوف تيراز ستورج بداتا كولكتد من كل حته من كل مكان، بس محطوطه في الوير هاوس بتاعي او في الوات ايفر الداتا سنتر بتاعتي، بس مش قادر استخدمها، مش قادر اتعامل معاها، مش قادر افهم هي فيها ايه، مش قادر اطلع الانسايتس منها. الانسايتس دي بس بتيجي من الالجوريزمز والتكنيكس الموجوده في الليرنينج والاي اي تكنيكس. الفاستر هاردوير اللي فيكم قال فيه هاردوير، الدنيا اتغيرت. زمان كان كل البروجرامز والابلكيشنز اللي بتتعمل كانت بترن على نقدر نقول ايه بروسيسورز بطبيعتها بتتعامل سيريال مع الابلكيشن اللي هو تاسك ورا تاسك. يوم ما بييجوا يعملوا اوبتمايزيشن بيعملوا تايم شيرنج، يوم ما بييجوا يعملوا اوبتمايزيشن بيعملوا ايزوليتد سيستمز او ايفن حتى فيرتشوال ماشينز. دلوقتي الاتوميك اليمنت نفسه بتاع البروسيسنج الداتا بقى بطبيعته بارلل، بطبيعته بيخلي الحاجات تشتغل ان بارلل كومبيوتيشنالي.
زي الحاجات بتاعت الجي بي يو مثلا، اللي سمع عنكم الترم، حد سمع عن الجي بي يو ولا حاجه؟ جميل قوي. الجي بي يو ده ديفايس او بروسيسور مين اللي بيتعامل مع الحاجات اللي هي طبيعتها، خلي بالكم من كلمه طبيعتها، انها تبقى بارل. ما اجيش في حاجه انا اوريدي شايف ان الابلكيشن اللي انا بكتبه او السوفت وير اللي انا بكتبه هو ما ينفعش يشتغل ان بارل، واجي اقول انا لو حطيته مثلا، خدته من على انتل بروسيسور وحطيته على انفيديا مثلا جي بي يو، الدنيا هتبقى السبيد اب هيحصل رهيب. دي مش الحقيقه. انت لازم السوفت وير نفسه او الالجوريزم اللي انت بتكتبه يكون هو اساسا كان بي بارلايزد، ينفع ان هو يبقى بارل. فده برضو من ضمن الحاجات اللي خلت ليه دلوقتي انفيديا وشركات تانية شغاله في المجال بتاع القصه بتاعت الجي بي يو بروسيسورز دي، وعاملين هاردوير اوريدي اوبتمايزد للالجوريزمز بتاعت الحاجات بتاعت الماشين ليرنينج والارتفيشال انتليجنس. شركات كتيره بتستعين بالهاردوير بتاعهم عشان يطوروا الالجوريزمز بتاعتهم. وده بيندرج تحت حته الهاردوير بقى عامه، بتندرج تحت حاجه اسمها هيترو كومبيوتنج او هيتروجينيوس كومبيوتنج، ان انا مش بس الجي بي يو ما بتقدرش تريبليس السي بي يو بروسيسورز اللي موجوده دلوقتي، بس لا انا اقدر ان تاندم كده الاثنين يشتغلوا مع بعض، سواء السي بي يو او الجي بي يو. معظم الناس اللي شغاله في الماشين ليرنينج دلوقتي او اللي هم اللي بادئين في المجال او بس سامع في الميديا انا عايز ابقى ماشين ليرنينج ساينتست والكلام الكبير ده، بيتعامل معاه على الماشين بتاعته العاديه، بيقعد يرن السيستم ازف انه اللي هو بيعمله دوت ذا اوبتيمم الجوريزم امبلمنتيشن وتستنج. انما الناس اللي شغاله بجد في القصه دي لازم الهاردوير ده يكون موجود، سواء تحت ايده في اللاب او في الشركه او في المكان اللي هو بيتعامل معاه، او ايفن حتى انستنس تبقى موجوده بس جي بي يو باورد على الكلاود. ان ليه دلوقتي اشمعنى الاي اي الدنيا ارتفعت فيه قوي؟ ان مش بس توافر الهاردوير سهل القصه ديت، لا ده كمان في سوفت وير تولز واوبن سورس تولز كتير قوي ظهرت في الاريا ديت، خلت الحاجه اللي كانت يعني علم معقد كده وما بنشوفوش غير في الكتب وكله معادلات رياضيه ومتريسيز وحاجات بنضرب ماتريكس في ماتريكس وبتعمل فاكتورايزيشن لماتريكس والكلام ده كله، لما بتشوفه كده انت كواحد نوفيس او حتى ايفن حتى الطلبه اللي هم لو احنا معانا اندر جراد هنا بيحسها انها مكلكعه، ده نظري انا مش هشوفها بعد كده. التولز دي جت سهلت حاجات كتيره جدا في الاي اي والليرنينج ماشين ليرنينج يعني، وخلتها متاحه برضو الايفن حتى الافريج ديفلوبر، يعني الراجل اللي هو يا دوب بيعرف يفك الخط مثلا في البروجرامينج، بيكتب مثلا بيقدر يكتب سي مثلا ولا بايثون ولا جافا كود، قادر دلوقتي بيوزنج الفريم وركس دي انه يعمل حاجات كان زمان الناس اللي هم اللي بيمبلمنتوا الكور الجوريزمز نفسهم بيقعدوا وقت طويل جدا عشان يمبلمنتوا ويوبتمايزوا وان الجوريزم. هنتكلم على التولز دي في السلايدز اللي بعد كده ان شاء الله، بس دي كانت من الحاجات اللي فعلا سرعت او خلت ان في ناس كتير قوي تتكلم عن الاي اي والماشين ليرنينج. السبب الاخير هو القصه بتاعت الشركات بقى الكبيره والبيج بلايرز، بينفستوا بليونز اوف دولارز كل سنه على الريسيرش وازاي يعملوا كوميرشاليزيشن برودكتس او برودكتس يعني كوميرشاليزد من الار ان دي انفستمنت اللي هم بيعملوها ديت، بلايين ومش زي زمان بقى اللي هو كان الار ان دي كان محطوط له كده يعني خدوا العبوا مع نفسكم، الناس اللي شغاله في اللابس دي انتوا مالكوش دعوه بالاندستري والكلام ده، لا كان دلوقتي لا الانفستمنت عالي جدا ان هو يهمل. زمان كان بيجيت نجلكتد حتى في الشركات حتى الكبيره، كانوا دايما الناس اللي شغاله في البرودكتس يبصوا على الناس اللي شغاله في الريسيرش، انتوا يعني بتعملوا توي اكزامبلز مثلا، يعني انت بتشتغل في ايه اكزامبل لعبه كده زي ما انت بتقول كده، مثلا لما تيجي تتعلم لغه برمجه جديده بتقول هالو وورلد مثلا في السي ولا هالو وورلد في الجافا ولا في البايثون، انت كده مع نفسك كده، انت خد لك شويه فلوس كده بوليتكس واشتغل عليهم ار ان دي، طلع لنا التوي اكزامبلز دي، واحنا هنشوف بقى بعد كده لما الماركت يحتاج هناخد الهالو وورلد اكزامبل بتاعك دوت ونخليه بقى حاجه كبيره كده يعني على القيمه. لا الكيس اختلفت تماما دلوقتي. الشركات دي ما بتلعبش، ما تحطش جنيه واحد ولا دولار واحد في حاجه مش شايفين فيها فاليو، لا بينفستوا جامد.
شركات كبيره دلوقتي بقت هيد هانت البروفيسورز اللي شغالين في الارتفيشال انتليجنس، كارنيجي ميلون مثلا، ستانفورد، الناس دي كلها عمالين يهيد هانتوا ذم ان هم يبقوا هيدنج الار ان دي ديبارتمنتس اللي موجوده عندهم ان هاوس في الشركات دي عشان تطور. كل ده اوبن سورس وانفستمنت وانفراستراكشر وهاردوير ادفانسمنتس، وايفن حتى الباشمهندس اللي كان بيقول الديب ليرنينج ومشاكله زمان. يعني انا يعني الصيف اللي فات كنت بعمل الجوريزم بسيط كده في حاجه ريليتد برضه في الماشين ترانسليشن، كنت بقعد بالساعات لان انا بشتغل على مكانتي طبعا عشان اطلع او اعمل تريننج للموديل دوت عشان يبدا يتعلم الحاجه اللي انا بعملها له. كان حصل مشاكل كتير جدا في الديب ليرنينج، ما كانش لا الادفانسمنتس في التكنيكس ولا الهاردوير الاندرلاينج هاردوير كان مساعد ان الحاجات دي يحصل لها ادفانسمنتس. دي كده جيست اوف واي الناس عماله تتكلم على artificial intelligence دلوقتي.